ازيكم؟ في فيديو النهارده هقولكوا ازاي نعمل احلى محشي بصل. عايزه اقولكوا كل اللي هيدوقوه من ايديكوا هيعجبهم قوي. بجد حلوه حلاوه، من اسهل واحلى انواع المحاشي كلها. بس قبل ما نبدا الفيديو، لو اول مره تشوفوني، انا اسمي هند ودي قناتي، ويلا بينا نبدا الوصفه. انا استخدمت هنا البصل الابيض متوسط الحجم كده، قطعته بالشكل ده من النص بس مش بوصل للاخر. وفي ميه مغليه على النار حطيت رشه ملح ورشه كمون، ونزلت بالبصل وهسيبه كده يغلي غلوتين 5 دقايق كده لغايه لما الاقيه طري معايا. هخرجه دلوقتي على طبق فيه ميه بارده علشان اعرف افككه من بعضه بالشكل ده. خرجت كل الكميه. دلوقتي بقى هبدأ افككه من بعضه، سهل جدا بيكون معايا. والقلب اللي جوه ده بنحطه تحت الحله مش بنرميه، بيكون طعمه حلو قوي برضو. كده خلصت كل الكمية، هسيبه على جنب لحد ما اجهز خلطة الحشو. سهل قوي مش بياخد وقت مني خالص. هنحضر بقى خلطة المحشي، نفس خلطة المحشي العادية خالص بتاعتنا. في حلة سخنة على النار بضيف معلقة كبيرة سمنة، معلقة كبيرة زيت، وهنزل عليهم ببصلتين كبار مفرومين ناعم، عليهم رشة ملح وفلفل اسود. وهفضل اشوح البصل لغاية لما يوصل للون ذهبي كده، لغاية لما يوصل للدرجة دي. هضيف بقى مكعب مرقة دجاج واقلب، وبعدين هنزل بلتر عصير طماطم ومعلقتين صلصة ومعلقة سكر صغيرة. بس كده هسيبه على النار لغاية لما يتسبك. كده الصلصة اتسبكت، هاخد منها معلقتين. هقولكوا هنعمل بيها ايه. هطفي النار وهضيف على الصلصة 4 كوبايات رز مصري مغسول، وهظبط الملح معلقة صغيرة كده. ودي توابل جاهزة للمحشي متوفرة في اي سوبر ماركت او من عند العطار. هخلط كل ده كويس قوي، وهضيف بقى الخضرة، كزبرة وشبت وبقدونس مقطعهم صغير قوي. هخلط كل ده مع بعض وهبدأ احشي دلوقتي البصل. كده كل حاجة جاهزة، هبدأ احشي المحشي بتاعي. حطيت قلب البصل اللي طلعته في الحلة من تحت. طريقة الحشو سهلة جدا. بمسك البصل، بجيب شوية رز صغيرين وبحطهم كده في اول البصلة، وبلف وبشيل اي زيادة من بره بالشكل ده. اي رز زيادة بطلعه. سهل خالص ومش بياخد مننا اي وقت. هنعمل نجرب في واحدة تانية. بجيب ورقة البصل كده وبحط حبة رز صغيرين، مش بكتر عشان ما يطلعش بره، وبلفها كده. كنت خلصت. هضيف على الوش هنا معلقة سمنة بلدي بتديله ريحة وطعم حلو قوي. وعندي هنا الشوربة سخنة، هضيف عليها معلقتين الصلصة اللي شلتهم على جنب من التسبيكة، بتخلي المحشي لونه احمر كده وحلو. هشرب المحشي لغاية لما يبقى اقل من النص بحاجة بسيطة عشان ما يعجنش مننا بس. وبغطيه وبسيبه على نار عالية لحد ما يتشرب، وبعدين بهدي عليه النار وبسيبه لغاية لما يستوي خالص، حوالي نص ساعة كده. كده كان استوى. حاجة كده من الاخر، ريحته تجنن، طالع قمر. لازم تجربوه بجد، هتدمنوه من حلاوته. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة ولايك وشير للفيديو، وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا اشعار بكل وصفاتي. واشوفكم بخير في فيديو جديد.